الايام الصعيبه لازم تخلينا نخمو في بعضنا ونتفكروا بالليك الصدقة تدفع البلاء. ارحم من في الارض يرحمك من في السماء. كل ابتلاء هو درس، وكل باب تتغلق هي باب واحدة اخرى تتفتح، يعني كل نهاية هي بداية un nouveau chapitre في حياتنا. ودائما الخيرة فيما اختاره الله، الحاجة اللي خيرها لنا ربي نعيشوها هذيك هي المليحه لينا. صدمت بكمية الناس اللي تستنى لقمة، ما يحوسوش على الدراهم، يحوسوا على لقمة ياكلوها، ما يسقسوكش même pas شنو هي الماكلة، المهم ياكلوا. وكم الماكلة خلصت لنا رحنا زدنا شفنا من نزيدو نجيبو كمية اكل اكبر. وسبحان الله كي تشوف مصائب الناس تنسى مصائبك. الواحد لازم يقول الحمد لله à chaque fois، وبنعمه ربك فحدث. الحمد لله على نعمه الصحة، الامان، المسكن، الاكل، الشرب، اللي احنا ما راناش شايفينها حاجة كبيرة. واقعنا اللي يقدر يكون ماشي عاجبنا ولا شايفينه عادي يقدر يكون حلم تاع انسان واحد اخر. ربي ان شاء الله يطيح الرحمة والمحبة في قلوبنا ويرزقنا بالقناعه والرضا.